السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نديرو الكور الثاني في الجبر على الموقع www.exomaro.com. الشابتر الاولى وهي ديال اللوجيك. غادي نشوفو فيها في هاد لابارتي، غادي نشوفو لو اسيرسيون بي اي كي اي، نشوفو اي اش المعنى ديال اي، فوقاش كتكون فغي وفوقاش كتكون فو. نشوفو دابا اشنو كيقولنا سوا بي اي كي دو اسيرسيون. عندنا بي اسيرسيون و كيو اسيرسيون. بي عبارة و كيو بوحدها عبارة، سي بيان. لو اسيرسيون بي اي كيو يعني ان هذه راه كاملها عباره بي اي كيو سي ان اسيرسيون. ان اسيرسيون يعني اسيرسيون وحده اي فغي. فوقاش كتكون هذه الكتابه هذه صحيحه؟ سي بي الا كانت عندنا هذه العباره بي فغي وهذه العباره كيو فغي، سينو سي فوس. يعني الحاله الوحيده باش تكون هذه العباره صحيحه الا كانوا بجوج صحاح. الا كان كيخالف كيخالف هذا القانون هذه ديال جوج صحاح سي فوس. سهله بزاف. الا بغينا نديرو طابلو دي فيغيتي هنايا كما كتشوفوا، الا كان بي فغي و كي فغي فان بي اي كي فغي، سي بيان. وقلنا هاد الحاله الوحيده اللي كتكون صحيحه، اما الحالات الاخرين فوس فوس فوس. يعني الحاله الثانيه وهي فغي فوس، يعني غتكون فوس فوس فغي، غتكون فوس فوس فوس، غتكون فوس. سي سامبل. يعني هاد اي كتلعب الدور بحال هو هذا وهذا، يعني خاصهم يكونوا بجوج. الا ما كانوش بجوج فان هاد العباره، هاد الكلمه اللي قلتي خاطئه، اكزاكتومون خاطئه. دابا نمشيو للبارتي الثانيه. البارتي الثانيه نشوفوا بي او كي، لاسيرسيون بي او كي. لاسيرسيون بي او كي بحالها بحال الاسيرسيون بي اي كي. يعني ان اسيرسيون كنقولوا في الاسيرسيون بي اي كي، في الاسيرسيون فايتة كنا كنقولوا بي اي كي. اشنا كنقولوا فوق الحاله الوحيده باش تكون صحيحه الا كانوا بجوج صحاح. هذه عاوتاني الحاله الوحيده باش تكون غلطه الا كانوا بجوج غالطين. يعني الا كتبناها هنايا هذه فوس، فوقاش الحاله الوحيده اللي كتكون غلطه؟ فوقاش الا كانوا بجوج غالطين. سهله بزاف. و الاخرين فغي فغي فغي. يعني الا كانت هنا فغي فوس فوس فغي فغي فغي. سهله بزاف. كما كتلاحظ نقراو التعريف، سوا بي اي كي دو اسيرسيون يعني بي اسيرسيون كيو اسيرسيون. لو اسيرسيون بي او كي يعني اسيرسيون وحده اي فغي سي او موان بي اي كي يبغي. يعني على الاقل تكون وحده فيهم صحيحه، على الاقل. يعني الا عندنا بجوج على الاقل تكون وحده صحيحه. يعني الا كانوا بجوج فغي سي فغي، الا كانت على الاقل وحده انت فغي سي فغي، الا كانت وحده على الاقل فغي سي فغي، الا كانوا بجوج فوس سي فوس. سي سهله بزاف. نشوف واحد الاكزومبل. نديرو 7. عندنا واحد الاسيرسيون سبعة أكبر من الصفر، سبعة ستريكتومون سوبيريور أ زيرو، U دو. هادي عندنا صحيحة سي بيان، وهادي عندنا غلطة فغي، وهادي فوس. عندنا فغي فوس يعني هادي تكون فغي، يعني العبارة فغي، لأن عندنا هنايا وحدة أو موان صحيحة. يعني قالك هنا أو موان على الأقل تكون وحدة صحيحة. حنا عندنا عبارة صحيحة صافي راه صحيحة سي فغي. هاد العبارة اللي كتبتي سي صحيحة. نشوفو شي عبارة خاطئة. إلا كانت 7 strictement inférieur à 0 ou 2 strictement supérieur à 1. عندنا عفوا نديرو لها هكا باش تعطينا فوس. هادي فوس وهادي فوس. يعني هاد العبارة خاطئة، لأن عندنا هنا واحد أكبر من جوج امبوسيبل، زيرو أكبر من 7 امبوسيبل، يعني فوس فوس. وهذه عبارة خاطئة. الحالة الوحيدة باش كتكون خاطئة هاد العبارة هادي إلا كانوا بجوج خاطئين. سي بيان. دابا نمشيو للبارتي الثالثة. دابا نشوفو لامبليكاسيون، ولا كنقولو ليها بي امبليك كيو. مزيان. فوقاش كتكون فوس فوقاش كتكون فغي ونفهموها مزيان. سوا بي اي كيو دو اسيرسيون، جوج عبارات بي عبارة كيو عبارة. مزيان. لو اسيرسيون هاد العبارة هادي لاسيرسيون نون بي وهي نيغاسيون بي. راه درنا هاد الكور ديال نون بي بار
هي بي بار راه درناها بعدا او كيو اي ان اسيرسيون نوتي بي امبليك كيو. هادي هي هادي سي سامبل. روماركي سي بي اي فورس الوغ لو هاد اسيرسيون بي امبليك كيو اي توجور فغي. الا كانت بي فوس فان هادي توجور فغي. سي بيان. دابا باش نفهمو مزيان نديرو هاد طابلو دو فيغيتي. يعني كيما كنقول في طابلو دو فيغيتي نديرو فغي فغي، فغي فغي، فغي فو، فغي فوس، فوس فغي، اي فوس فوس. مزيان. اول حاجه غنديرو بي بار نيغاسيون، يعني نيغاسيون ديال بي، يعني عندنا هنا فغي غتولي فوس، فغي هنا تولي فوس، هنايا فوس غتولي فغي، هنا فوس غتولي فغي. باش اننا نتحققوا من هاد الكونديسيون هادي اللي عندنا هنايا. عندنا بي بار او كيو هي هادي. قلنا ان نون بي او كيو هي بي ابلي كيو، يعني داكشي اللي عطانا هنا هو عطينا هنايا. الوغ فوقاش كنقولوا ان عندنا او فوقاش كتكون خاطئه؟ حاله وحده فاش كتكون خاطئه، حيت كيكونوا جوج خاطئين، يعني بي بار او كيو خاطئين يعني غتكون خاطئه، هادي يعني فوس. والحالات الاخرين غادي يكونوا فغي. هادشي راه فهمنا. سي بيان. دابا نشوفوا هاد بي ابليك كيو، يعني غادي تكون نفسها. عندنا فغي فغي، فوس فغي فغي. كما كتلاحظ هنا عندنا هنا بي فوس فغي، فوس فغي. قلنا ان الرومارك تحققت لنا. سي بي اي فوس الوغ بي ابليك كيو توجور اي فغي. ساهله بزاف. ندير واحد ليكزومبل هنايا باش كتبان لكم. نمحيو هاد البارتي هادي، هاد الطابلو دو فيغيتي ونفهمو مزيان. عندنا اكس اكبر قطعا من دو، ياك strictement supérieur à 2. applique x au carré، applique au carré. صحيح هذا عبارة سي سامبل، ولكن إلا جينا لهنا وكتبنا هادي x au carré، x au carré امبليك x 2 سي فوس. علاش؟ لأن هاد x au carré تقدر تكون بحال نديرو مثال بحال موان 3 au carré. موان 3 au carré سي سيبيريور ستريكتومون سيبيريور à 4. كاين ولا ما كايناش؟ واش هي امبليك موان 3 strictement à 2 supérieur strictement supérieur à 2 سي فوس. كما كتشوفوا باش انكم هاد الامبليك هادي تفهموها مزيان، نديروا واحد بيتيت اكزرسيس في هاد امبليك ونكملوا كور. دابا غنخدموا هاد بيتيت اكزرسيس هذا. شنو كيقول لك؟ سوا ان appartient à ensemble n طول كي n moins 1 est divisible par 3، يعني ان n ناقص واحد كيقبل القسمه على 3. مونطري كو غنمونطريو غنبينو ان n ne pas divisible par 3. سهله، غنبينو ان n ما كتقبلش القسمه على 3. سي بيان. سوليسيون غنبداو نخدمو الامبليك في هاد الاكزرسيس هذا. غادي نكتبو هنايا اون بوز نضع اون بوز واحد العباره بي باش اننا نديرو بي امبليك بي. هاد العباره هادي اشنو كتقول لنا؟ كتقول لنا ان ان ابارتيان على انسومبل ان كما كتشوفوا اي ان موان 1 اي ديفيزيبل ا 3 اي ديفيزيبل بار 3 هكا بار 3 ونديرو هكا، يعني ان واحد العباره. ها العباره الاولى. ونديرو العباره الثانيه هي كيو اي كيو. عندنا واحد الاسيرسيون كيو. اش كتقول لنا هاد الاسيرسيون كيو؟ نديرو هكا. اش كتقول لنا هاد الاسيرسيون ان؟ اش قالك هنا؟ ان نو با ne pas divisible عفوا، ما كتقبلش القسمه باغ 3. سي سامبل. ها العباره الثانيه. دابا اش غادي نمونطريو؟ مونطري كو بي امبليك كيو.
اش كتعني؟ يعني غادي نبداو من بي وخاصنا نلقاو كي، نبداو من بي ونلقاو كي. عندنا العباره بي هادي، بي اش كتعني؟ هاد بي هادي اشنو كتعني؟ il existe ك، يعني كاين واحد العنصر ك، ك امبليك ان، الانسومبل ان، كاين واحد العنصر ك امبليك ان طول هنا، طول ان موان ان، ان موان ان ايكال 3 ك، سي بيان. كيفاش ان موان ان ايكال 3 ك؟ دابا حنا عندنا في هاد العباره بي كما كان قالك ان ابارتيان ا ان، اي ان موان ان اي ديفيزيبل باغ 3، يعني كيقبل القسمه باغ 3. الا قلنا بحال اكزومبل 6، 6 قابله للقسمه على 3 ياك، هنايا بحال قلتي 6، يعني ان كاين واحد العنصر ك اللي كيساوي هذا، اودي عفوا ايه 6 ايكال 3 فوا شحال؟ فوا 2. هاد 2 هو كيمثل ك، يعني اي حاجه كتقسمها راه غادي تكون فوا ك. داكشي علاش كتبنا هاد الكتابه هادي بالنسبه للناس اللي ما فهموهاش. مزيان نكملوا. الوغ دونك كتبوا دونك بحال هكا. دونك الا جبنا هادي موان زان لهاد الشيء غتعطينا ان ايكال 3 ك موان زان. الوغ حنا لقينا ان ديالنا، يعني ان ان، يعني ان انا ce que نكتبو هكا ce que implique n، اشنو لقينا؟ ان n ne pas divisible par 3، باغ 3. صافي حنا مطريناها، لان لقينا ان ان كتساوي 3 ك موان زان. 3 ك موان زان امبوسيبل انه يقسم لنا 3، لان ك كتنتمي لمجموعه ان. بالنسبه للايكويفالون، ايكويفالون اش كنعنيو بها؟ ايكيفالون باش ما نطولوش، ان ايكيفالون السيمبول ديالها كتكون بحال امبليك وامبليك من جهه اخرى. اش كنعنيو بها؟ كنعنيو ان اذا كان عندنا واحد الاسيرسيون بي كيو هكا ايكويفالون، يعني ان بي كيو اي كيو امبليك بي. سهله بزاف، هذه هي ديال الايكيفالون، يعني نقدروا نتحولوا من هنا لهنا ومن هنا لهنا، سهله بزاف. يعني بحال هكا نقدروا ان يكون بحال هكا، نقدروا نديروا اكس موان زان ايكال ا زيرو، يعني انا نقدروا نديرو بحال هكا امبليك اكس ايكال سهله، يعني نقدروا نتحولوا من هنا لهنا ومن هنا لهنا، سهله بزاف.